هذه المبادرة اللي قام بها المجلس البلدي لكلميم اللي كتصب في الاساس من ظاهره الهدر الدراسي، مبادرة مستحسنه كتماشى مع السياسة ديال الوزارة عبر المديرية الاقليمية والاكاديميه الجهوية. استفدت المؤسسة ديالنا بما مجموعة 69 من الدرجات الهوائية، اللي بدورنا كنقدموا جزيل الشكر للمجلس البلدي في شخص السيد الرئيس على المبادرة. احنا اليوم في فعالية اليوم الثاني في اطار توزيع الدرجات الهوائية على التلاميذ والتلميذات اللي بالخصوص مقر السكنة بعيد على هذه المؤسسات، وبطبيعة الحال في اطار يعني ايضا مساهمة في محاربة الهدر المدرسي. انا الاب ديال المستفيد كنشكرهم على هذه المبادرة الطيبة اللي داروها للوليدات باش يتنقلوا بها من دار المدرسة، كيطلبوا واحد الوقت كثير من دار المدرسة، والحمد لله نتمنى هذه المبادرة تكون تعاود مرة اخرى يستفاد منها جميع الاطفال، الدراري اللي ساكنين بعاد الاعدادية. زين هذه المبادرة وتفرح، وهذا المجلس ديال البلدية الله ينصرو، والله ينصر الملك، الله يجازيهم بخير والله ينصركم.